ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل رول البطاطس باللحمه المفرومه. بطاطس اساس الوصفه، بصل، لحمه مفرومه. احنا ممكن نستبدل اللحمه المفرومه باي حاجه، وممكن ما نحطش كمان عليها لحمه مفرومه. جبن، اي نوع جبن انتوا بتحبوها. صاج الفرن بتاعي، قطعت البطاطس بالشكل ده زي شرايح الشيبسي الرفيعه بالظبط. ودي الجبنه بتاعتي، هفردها في الصاج بالشكل ده. وبعدين هبتدي ارص البطاطس بالشكل ده كده. لازم كل البطاطسايه تبقى فوق البطاطسايه التانية بالشكل ده. رصيتها بالشكل ده، وبعدين هحط تاني عليها الجبنه الموتزاريلا من فوق. ليه انا بحط الجبنه من تحت ومن فوق؟ علشان تمسك البطاطس كويس، عشان لما اجي الفها رول ما تفكش مني بالشكل ده اهو. وبعدين هدخلها الفرن لحد ما الجبنه تسيح على الوش من تحت ومن فوق وتمسك البطاطس كويس. شكلها بعد ما طلعت من الفرن. ودي حشوة رول البطاطس، اللحمة المفرومة المعصجة، البصل المحمر والجبنة. وبعدين هنضيف لها اللحمة المفرومة بالشكل ده، نوزع بالشكل ده. وهضيف البصل بالشكل ده. وبعدين الجبنة. اهي دي الجبنة الشيدر. بعدين هلفها بالشكل ده. وبعدين هدخلها الفرن تاني. ده الشكل بعد ما طلع من الفرن. ده شكلها اهي اهي. انا قدمتها مع البروكلي والكاتشب والمايونيز. الف هنا.